صباح النور، كي صبحتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. شوفوا الصباح كيفاش كيصبح طنطان خاوي، تبارك الله شحال غزال. المهم لهيه راه كيرسموا داكشي ديال المسيره. ايوا انا كنت هي واقفة هنايا كنشم الهواء، وفي نفس الوقت راني داخله كنت كنتمشى وسميتو كنت كنتمشى وقلت اري نصور لكم الجو كي داير. صراحة الجو رائع. خرجوا نتمشاو شي شويه، ضروري القريعه د الماء ونخرجوا نتمشاو. عاد البنات دايرة الشاشيه ديال المهم شفتها، هادي زوينة صراحة التصويره هادي، قسما بالله زوينة صراحة، واخا قدام زوينة صراحه. تبارك الله تبارك الله على الفنانين ديالنا هنا راه باقي كيرسموا. قلت اجي نصور لكم طنطان كيفاش كيكون خاوي. واصلا déjà شحال من مرة صورت لكم، ولكن دابا تبارك الله على عيد المسيرة كيصبغوا هذا الشيء وكيقادوه ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا ديك المسيرات الخضراء 50، تبارك الله. عرفتي البلدية حتى هي عامرة تبارك الله فيها. المهم هانتوما شاركت معكم هذا المنظر، عاد ان شاء الله باذن الله غندخل للدار نفطر. شوف تبارك الله، شوف انا غنمشي نتصور تما البنات، ما يمكنش راه البلية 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 واخا مازال ما كملوش. وهنا البنات اسينات راه محتفله حتى هي. المهم راه ملي بدات المسيرة وهي كتلبس هذا اللبس، المهم دائما كتلبس، ولقاتهم كيرسموا ورسمت حتى هي دارت اللمسات ديالها. وصراحة هاد الرسامه هنا تبارك الله عليهم، يعني اش غادي نقول لكم، عندهم الخاطر الله يبارك. ايوا وصراحة هادشي زوين تبارك الله. ملي كانوا يلا كيقادو حنا دزنا في النوبة الاولية وشناهم كيفاش شنو كيصايبوا، وصراحة انا بدا كيدير الخاطر الاسينات، الله يعطيه الخير الله يسهل عليه. راه عرفتي شحال من مرة، هذه المرة الثانية النوبة الاولى النوبة الثانية، يعني وانا شاركت معكم هذا الفيديو هذا وهي كترسم فيه يعني داكشي ديال المسيرة. صراحة بلادنا غزاله الله منورة، اش غادي نقول لك، الله يحفظنا من العين وصافي تبارك الله علينا. شوفوا تبارك الله على يعني على رسم فنانين صراحة، قسما بالله الا ما شاء الله كينزلوا الخير من يديهم تبارك الله. وهنا يا اختي انا دخلت هنايا كما كتشوفوا غادي نشرب هاد الايكولاجين، هذا فيتامين البنات ديال ايكولاجين ديال الشعر وديال الوجه، يعني راه كيتشرب ابتداء من 25 سنة، يعني كيعطي واحد الايكولاجين للوجه زوين. يعني راني جالسة في ال rythme البنات من ال sport، حنا ماشي تجريت، انا مشيت غير تمشيت حيت عجبني الجو تبارك الله كيقادو في طنطان وداكشي، يعني الاجواء ديال المسيرة وداكشي عجبني، مشيت تمشيت وجيت. مني جيت صراحة ما غاديش نفطر، غادي نشرب هذا، يعني هي راه 15 دقيقة وخصك تفطري، ولكن ما غاديش نفطر، غنشرب هذا ونخدم شغلي. ايوا هنا يا اختي من بعد ما شربت داك ايكولاجين ما فطرت ما والو، تحركت خرجت مشيت للبلديه تبارك الله الدنيا منورة. غادي نشد واحد الطاكسي وغنمشي نتسخر وعاد نرجع ان شاء الله. شوفي الهارلي سايقه بنت ما شاء الله، وراه البنت. البنات رجعت هنا غادي ندير واحد الطويجن mix. صراحة الطريقة كتصيبها في الطاكوس، وانما دابا انا غادي نصايب الطاجين mix، غنصايب الغدا ديالي حيت غادا لواحد المناسبة، ولكن ضروري ما خصني نشبع مزيان ونعمر القنات وعاد نمشي للمناسبة، حيت حنا عندنا الغدا في المناسبات هو وقت مع ديك المغرب، خاصك تغداي مزيان وتعمري الكريشه، والا كان شي شطيحه غتمشي تشطحي وتحيحي باش تلقاي ما تسوسي. المهم كما كتشوفوا هنايا عندي طرف اللحم، وهنايا الكبده شوية ديال القنصه وشوية ديال الدجاج والصوصيط. على بركة الله كش الطاجين كندير فيه زيت العود، هادشي هاد الطياب صحي زعماك، هادشي اللي غادي تاكليه. المهم كندير ورقة سيدنا موسى، عندي شوية كيك ديال الملحة نخليه حتى يغلي عاد نصوطي فيه. كما كتشوفوا هنايا بديت باللحم هو الويلي، غادي ندير هاد البصيله هادي غنشحرها، درت غير شوية حيت اصلا الصوصيط معطره البنات، ما بغيتش نزيد التوابل بزاف ولا شي حاجة، البزار التحميره شوية الملحة شوية الخرقوم. كما كتشوفوا انا كنخلط هنايا. المهم راني ما درتش الملحة بزاف حيت الصوصيط اللي غادي نزيد راه معطر نظيف متبل كما كتشوفوا. المهم طاجين mix كيجي زوين البنات، غيجربوه تشوفوا. خطير خطير. داكشي اللي غادي تصايبيه في الطاكوس كتصايبيه في الطاجين وصافي، يعني كتصيبيه على طريقتك. فيه الكبده، فيه الدجاج، فيه اللحم، فيه شوية ديال القنصه. انا ما كناكلش القنصه ولكن درتها بننت بها وصافي. كما كتشوفوا هنايا، كما كتشوفوا يعني انا كندير الكبده، كندير يعني اي حاجة كتكون عندك. المهم هنا غادي نخليه شوية وعاد نرجع معكم. وكما كتشوفوا هنا راني زدت هنايا الصوصيط وشوية ديال الكفتة. الكفتة البنات راني متبلاها من حتى هي، وزدت هنايا الحارة، وبلاتي غادي نزيد شوية ديال الحامض. المهم البنات ها هو طاب طاجين mix تبارك الله، الخير والبركة. رافقته بالفريت. كنت بغيت ندير les salades les sauces، ساعة ما عنديش الوقت كما كتعرفوا باننا اليوم عندنا مناسبة. المهم درت هنايا هاد المناضه ديال الحامض كتعجب بنتي. المهم هاد النهار الغدا على حساب اسينات. ودرت هنايا الخبيزات ديال الدار. المهم كما كتشوفوا، المهم هادشي اللي كاين. المهم ماشي بالضروري ملي تكوني غادا للمناسبة تسمحي في راسك ولا شي حاجة، تغدي مزيان في دارك. وحنا اصلا ملي كنمشيو شحال كيجلس الديجي ولا اي حاجة بحال هكا، عاد كنتغداو ولا كنتعشاو، يعني عندنا الوقت، يعني ما يبقاش سخفان براسو. المهم هادشي اللي كاين. المهم انا هاد النهار طيبت هاد الطويجن mix، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وراني شاركت معكم كلشي. المهم شوية شوية نتمنى يعجبكم هادشي اللي كاين. بصراحة هاد الطاجين mix راه هو اللي كيديروا في الطاكوس، خاصنا هذاك المايونيز وداك الشيء، يعني راه ماشي شي حاجة جديدة. المهم هادشي اللي كاين. المهم عارفه راسك شنو دايرة. المهم نوبه نوبه تقول بوليداتك في الدار، وبلا بلا زنقه بلا حتى شي حاجة. المهم هادشي اللي كاين. انا صعيب ديري ريجيم عندنا في الدار، والله حتى صعيب، زعما معمرين الدار ديالنا صعيب ديري معاهم الريجيم. راه نهار كتصبحي كتقري الليل كامل وانت كتخرخري وكتكركري بانك صافي غدا الصباح غتفيقي غديري فطور كذا قهيوه بيضة والسلام عليكم، كتفيق امك كدير لك واحد الاكلة من عام فين ما دارتها اللي انت اصلا مشهيه مش حد كطالبيها عليها، ولا مصبحك على الكرعين ولا مصبحك على شي بسطيله ولا دايرة لك شي كارثة. راه ما يمكنش، ما يمكنش. انا دارنا ما كنديرش معاهم الريجيم، انا خاصك ديروني شي منفى نكون فيه بوحدي وانتم تجيبوا لي الماكلة، حيت ماكله الريجيم راه غالية. راه نجيكم الصراحة، من الاسباب اننا ما كنديروش الريجيم ان ماكله الريجيم غالية. راه ما يمكنش انا تقول لي. وهنا البنات شنو غادي بان غادي نلبس هاد الصندله، كنت بغيت نلبس الكحل على حساب العباية، ولكن وغادي نلبس معاه العباية. المهم انا غنمشي بها اسبوع ماشي عرس، وصافي نقول لها لبس الصندله هادي وهي محطوطة في الماريو. علاش تبقى جالسة مسكينه هي على من عارة. المهم والسويق غادي ندير هذا. المهم كنت صغيور ومطور غادي كيز ليا البسطام والتليفون، صافي هادشي اللي غادي ندير وصافي. وبنتي حتى هي غادي تلبس. المهم غادي ندير القفطان، غنمشي نلبس القفطان، يلبسوا القفطان. المهم غنمشي صراحة راه دايرين دابا عاد جالسة بنتي وقالت لي راه ما عرفتش شنو غادي يكون، ما دايرين شي حوايج ولكن ما نغيرش ال programme. صافي قلت غنلبس هادو غنلبس هادو، عجبوني. المهم كنت غادي نلبس قفطان الجوهرة وداك الشيء، ولكن حتى نفس اللون ديال الصندله، ولكن قلت نغير ماشي مشكل. هادشي اللي كاين. قلت هذا امتى غنلبسو الا ما لبستوش دابا على من عارو. انا هذا المخوار شريتو الدراري. المهم صيفط بنتي الشيشوار وصيفط البنات الشيشوار، وانا اليوم داكشي كامل راه مشاو كلشي مشى. وبقيت غير انا وبنتي، حيت بنتي غادي نحفظها واحد ال quiz وغادي باش ان شاء الله ملي نرجعو غير نرقدو. هي اللي قدتو لي ودارت ليا. يلا السلام عليكم. وهنا البنات كما كتشوفوا انا لبست اللبسه، انا راني طالقه هنا واحد الاغنية كنديرها باش غادي ندير فيديو نحطو في story، ولكن راني في نفس الوقت كنوري لكم شنو كيفاش جات. المهم الصنداله راه نقية، راه واخا فوق الزربيه ولا حرج عليها، ما عمرني لبستها. راه حتى فاش كنت باغا ندخل الصالون انا جيت هزاها في يديا، راه ما لبستهاش ومشيت بها في الزنقة ولا شي حاجة باش ما تقولوليش درتي الصنداله فوق الزربيه. المهم هادشي اللي كاين، راه حنا كنعرفوا راه دوي علينا وجي علينا. المهم لبست العباية كما كتشوفوا، هذه حتى هي كنت شريتها من الامارات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ايوا يا اختي ملي سالينا تبارك الله علينا، الحمد لله على سلامتنا. ملي سالينا حتى 7:30 ولا شحال، تبداو يصونيو علينا البنات اللي مشاو سبقونا، بقاو يصونيو علينا. عاد غاديين دابا. صراحة ما نكذبش عليكم، ما عرفتش ما كنتش عارفه راسي واش غنصور ولا ما نصورش، حيت ما بقيتش انا اصلا كنصور في اليوتيوب على هاد القضية. فين كنمشي شي مناسبة شي المهم ما كيعجبنيش نتمشكل مع شي حد ولا شي حاجة، ولكن الا صورت شي حاجة راني غنحطها لكم. انا ماشية دابا في امان الله وحفظه. ايوا هانا معكم اختي، ها ما بداو يتيونا، حنا مشينا لقينا تبارك الله تياو الكاس الاول والثاني، حنا قبطنا الثالث شي بس ما كان. المهم اهم حاجة هي المشاركة. سمحوا لي ما درتش الفيديو فيه الموسيقى ولا شي حاجة. المهم مازال ما زعما مازال يلاه رجعت، وخاصني مازال شوية د الحماس بزاف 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 باش غادي نرجع كيف كنت كندير مونتاج شحال هادي. المهم الامر بيديكم، جيمات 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 تطلعوا الفيديو. اتاي تبارك الله غزال، يا سلام ما شاء الله. ايوا بيني وبينكم ضروري ما تحلم كاع كاس داتاي غير شي حليوات هكا صراحة، بحال كليتيهم بحال ما كليتيهم، ضروري كتحطي داكشي اللي قسم الله حداك. شوية د الفاكهة، شوية ديال الحلوى، كويس داتاي ولا كويس ديال العصير معاهم. حنا ضروري كنديروا العصير ولا. ايوا هنا الزين ديالي الغزالات الفنون. هنايا الدجاج محمر ماشي بيتكم كله خير في دارو. ابداعات هي البركة ياك. ايوا يا اختي هنا اللحظة الحاسمة اللي كنقولوا لهم بسلامه عليكم، غاديين بحالنا، تصبحوا على خير وبسلامه عليكم حتى نتوما. الى فيديو الجاي ان شاء الله. مزيد من الحماس، مزيد من العطاء. بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم. حنا غاديين بحالنا هنايا، غادي يوصلونا الناس اللي يدهم المناسبة، راه ما طلقوناش، الله يعطيهم الخير. واخا جينا وتعطلنا ولكن وصلونا حتى لديورنا، الله يعطيهم الخير والله يجازيهم بالخير. جيراننا الله يخلف عليهم. سلامه.